بسك يا زمن قصيدة سمعناها لك من زمان. قبل هاي. اي قبل. بسك يا زمن راح اقرا لك لو صليل السيف، لو صليل السيف يوصل رقبتي لحسابك اقبل، وموش بس الراي تخذف ارضه حتى الروح تنسل. يلتهت وياك ضاعت دنيتي وبس انت اندم. احلف بكحلة عيونك والكحل منك تكحل، خلني بس مرة اشوفك شوفه للتابوت يكمل. الله. سبحة عيون بطريقك جفن يهمل جفن وشل، حتى لو هذا ما ظلم بالقبر مرة لو مريت اعدل. ولك مو بس هاي ريض، انا طب للجنة اول. الله. وانصب هناك محاكم والعشق قانون ينجل. شنو كم عاشق بعاشق ضدك بدعواه، سجل يا طريق الشطرين ما تستحي ولا مرة تخجل. الله الله. ما مش بروحي سوالف ولا جرح يتحمل الشل، وانا منك ما ابطل وقصة الماضي انها تنفل. كني متغرب وجيتك والغريب بسايم. هذا حدي وهذا حدك والجدم مو بيدي. لو زل انت نسمة ورد فايح والورد لولاك يذبل. انت عيد هلال باشر والقمر للعيد هل خلني مخنوق بعبرتي عمر قاضي وكل شي ينسل وكل شي ينمل. ولو طريق الشطرة يا ما تستحي ولا مرة. الله. بسك يا زمن. مو هاي ما حضرتها. اي اقراها؟ لا. ما تقراها يعني؟ اي. بعدين. بعدين تقراها. زين. هذه مخلبص. مخلبص غزل روحي بمغزلة خلبص، واللي يغزل ثمل ومسودن ويرعص مدافر للصبح وياه، ولعد شمس العصر شبقات وتحرمص بلشن العدل ويطيب وبلشن بالصدف. ليش نص اجان مقطع الغزلات والمغزل جديد وكاسر من النص. الله. كثير الفرهدة شبعت وانا بلقمة حلالي وقلبي ايغص، يظل قلبي قلب سنكة يغريها الطعم ويكفها غفلة الشص. يكفها غفلة الشص. هاي القصيدة ابو جعفر اللي منشورة اعتقد هاي المرحلة جريدة نبض الشباب. اي الدون صعدوا للعلة. نعم. يا ريت سمعناها. اي يعني حلوة حلوة. الدون صعدوا للعلة، وأهل العلة نزلوا دون، والعين حلوة ترمدت والعمية صار لها عيون. عيون، والخرشلة تشاع الوقت غلبة الصول المسنون. المسنون سحقت على النعمة.